صباح الخير عليكم. اليوم عندنا جينواز، يعني جينواز تقدري ديريها بوغ انيفرسير، تقدري تاكليها كيما تحبي. صافي نوريكم لاباط ا جينواز. بون انا حندير هاد السنيوه هاي هاديه، صافي حندير الكيل تاع 10 حبات بيض. هاي لك بيان سور. شوفوا وجدناها، درنا لها الزبده وفارينه. يفو توجور بريباري. بسم الله. عندنا 10 حبات بيض. انا هنايا فيكو شوفوا الصغار، انا حندير 11. بون هنا عندنا 300 غرام فارينه مصيره بيان سور، وعندنا 300 غرام تاع السكر ديالنا بيان سور مصير. هاوليك شوفوا هاوليك. وعندنا قرصه ملح، عندنا لافاني، وعندنا كاكاو. ولكن حبيتو ديروا لا جينواز تاعكم شوكولا، يعني ديروها مارون. باغ كونطخ كي ديروا كاكاو نقصوا شويه فارينه. فاصون دوك نوريكم انا حنديرها بالكاكاو. صافي دير باش نوريكم كي ما ديروهاش بالكاكاو. صافي دير تخدموا هكذا، هايلك هكذا خدموها بيضه هكذا. عندنا البيض، عندنا الفارينه، عندنا السكر، عندنا قرصه ملح ولافاني تاعنا. اون كا حبيتو ديروها مارون، تنحوا 2 معالق تاع فارينه. فاصون نوريكم من بعد. انا بالعاني كيلت هنايا 300 غرام فارينه. تنحوا 2 معالق تاع فارينه ترومبلاسيوهم ب2 معالق تاع الكاكاو. هايلك صافي دوك نوريكم كيفاش نخدموا. حبيت برك نقول لكم باللي شوفوا اللي ما عندهمش الميزان وحبوا يخدموا كيما نقول لك هاد لي ميزور. شوفوا فارينه كيفاش تجي 300 غرام. شوفوا اللي عندهم لي بول تاع الشربه، هاي شوفوا اللي مزيرتها. شوفوا هادو 300 غرام، والسكر ديالنا 300 غرام. شوفوا موا ان دوا في البول. صافي دير اللي حبت تخدم وما عندهاش الميزان باش توزن، هاو كيفاش دير. بسم الله نبداو نوجدو بيان سور باش نخدمو سوا الباتور سوا البيترا، كل واحد لي موان تاعو. بسم الله. ما نسيباريوش البيض على الجون بيان سور. هامليك البيض تاعنا كسرناهم كامل داخل لا تيرين هذه بيان سور. قرصه الملح ديالنا ما نساوهاش توجور في الكاطو. وعندنا السكر كما قلت لكم توجور السكر كي تحطوه فوق البيض سور بلاص تخدموا به. هاي لاباط تاعنا شوفوها. شوفوا لا نزيدوا لها ولا لا. شوفوا ولا دارت لو باك. شوفوا هذيك. شوفوا هايلك دوكا. ولا حبيتو ديروها بيضه ديروا هكذا. فيو كان انا حنديرها شوكولا. هامليك بسم الله. شوفوا وحده هايلك 2. الوغ دوكا هادوما نعوضهم بالكاكاو. هاوليك بسم الله. هايلك وحده 2 هكذايا. دوك ندخلهم في لاباط تاعنا. بيان سور لاباط تاعنا لازم نقول كيما تحبوا تخدموا بلا سباتول، وتحبوا تخدموا بيدكم كيما نقول لك نتوما واش راكم حابين. هكذا بيان سور خلطوها بيان كوم يلفو. كي ديروا شوكولا تحبوا ديروا الاخر لي بارفان سوا لافاني، تحبوا ما ديروش باسكو شوكولا كيما نقول لك يبارفيمي الكاطو. هكذا شوفوا هكذا بسم الله. بيان سور فارينه مصيره والكاكاو مصير. علاه نصيروهم؟ ندخلوا لهم الهواء باش يعاون البيض كي دخلنا فيه الهواء والفارينه فيها الهواء يعاون البيض باش يطلع. صافي ما درناش لا ليفور. راكم تشوفوا ما درناش لا ليفور. بسم الله هكذا نضربوه حتى لتحت. شوفوا هكذا بسم الله. نديروا غير بالعقل بالعقل. سورتو البنات لهم يتعلموا يديروا غير بالعقل بالعقل هكذا. ها شوف ضربوا حتى لتحت باش تطلعوا كامل. وهكذا ديروه كيما نقول لك ديروه توجور
هكذايا دوروا عليه كوم ان توربيون. شوف هكذايا، شوفوا هايلك، شوف ها هايلك هكذا، شوفوا هكذا حتى تدخل الفرينه تاعنا في لاطاك باش ما نطيحولهاش هذاك الهواء اللي فيها. شوف كش عاود يطلع تاع لتحت كامل. ديروا مليح في بالكم كي ديروا هكذا راكو تحركوا فيها وميم طون تدخلوا لينا تزيدوا لها الهواء. شوف باش ما تحبط لكمش. سيغ الترموستات كل واحد والفوق تاعو كيفاش يسخن. هايلك بسم الله باش الكاطو تاعنا يجي كاع مليح. باسكو علاه كي تسقموا لي كوتي الوسط يولي تسقم وحدو وحدو. هايلك شوفوا هاي نخطوها هكذا. هاوليك الكاطو تاعنا بيان سور باش نعرفوا لاطاب. شوفوا شوفوا دخلوا الموس في الكاطو باش يبان لكم لاطاب ولا لا. ها شوفوا، ولا ما خرجش العجين سيك الكاطو طاب، ولا خرج لكم العجين سيك الكاطو يزيد شويه. شوفوا هكذا دوك نديموليوه. اللي عنده البابي قبل ما يحط لاباط في السنيوه يدير بابي تجيه سهله بور لو ديمولير. عندنا دوكا نطلعوا لا شونتيي باش نديكوريو الكاطو تاعنا. عندنا ما بيان غلاسي شوفوه هاك بارد، وعندنا لا بودر شونتيي. لا بودر شونتيي عندنا هنايا قريب 500 غرام، وهنا عندنا نص لتر ماء. صافي دير كي تبداو تخدموا ما ترموش كلشي على خطره. فيكو هنايا لا شونتيي فيها سكر واش راح ندير السكر باش ما تجيناش الكاطو ديجا فيه السكر ولا راح نشربوه بالسيرو باش ما تجيناش بزاف سكري واش راح نديرو السكر. صافي دير عندنا لا بودر شونتيي والماء بيان غلاسي، وكاين اللي يطلع بجو جو ناتورال ولا عندكم ولا حبيتو سورتو ولا كان رايحين ديروا الكاطو تاع الاخر دانيفرسير ولا بلي فروي تقدروا ديروا جو فروي وتطلعوا به الاخر لا شونتيي. هنايا هايلك بسم الله حنحط لا بودر شونتيي تاعي بيان سور الماء مش راح نحط بزاف. هاي توجور نخليو شويه باش اونكا غلبنا الماء نزيدوها. بسم الله هاوليك نديرو شويه ماء. هاوليك درت 4 ريتله ونصيوها تمشي. كي تبدا تمشي وين شفتها حكمه روحها بزاف نزيد لها شويه، سينو لا شفتها جاتني تري بيان سي سوفيزون. بسم الله هنا دوكا حنزيد لها الشوكولا باسكو راني حباتها شوكولا. هايلك بسم الله هايلك لا شونتيي درنا لها شوكولا. هايلك صافي تا ما نسحقوش السكر. لا شونتيي فيها سكر، الشوكولا فيها سكر باش نديمينيو شويه نسكاكر. هاوليك الكاطو تاعنا طاب خليناه يبرد وقطعناه ووجدنا سيرو. عندنا كاس سكر وزوج كيسان ما نخليوهم يغليو بيان سور اون طرونش دو سيترون. هنايا نخلوهم حتى تبرد بيان سور ونديروها في القرعه ونخلطوا لها هايلك لا كريم فريش ولا كريم ليكيد. هايلك باش نشربوا بها. هاوليك شوفوا فوالا شوفوا هكذا باش نشربوا بها الكاطو تاعنا. هاوليك شوفوا هكذا. كيما تقدروا ديروا لا كريم ليكيد ديريكت هكداك سخونه دفيوها وديروا لها شويه السكر وتشربوا بها الكاطو. بسم الله هكذا شربوا كامل الكاطو ونعاودوا نولوا من بعد ان شاء الله. هايلك شوفوا تقدروا ديروا هكذا
هايلك دوك نبداو نسقموها كامل هكذايا هكذا. شوفوا هكذا. هنا انا عندي هذوك لي غاتو اللي فيهم شوكولا دقدقتهم. شوفوا هكذا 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 نديرهم. شوف هنا تقدروا ديروا واش تحبوا، تقدروا ديروا هذا، تقدروا ديروا لي فخوي، تقدروا ديروا لي كونكاسي هكذا. هايلك دوك نكملوا نخدموا لها كامل لا شونتيي، نكوفريوها كامل هكذا. شوفوا هكذا تجينا ساهله كي نخدموها بلا سباتول. هايلك نفرغوا الكاناج تاعنا بالعقل برك هكذا نمشيوه. هاوليك شوفوا بيان سور الكاناج كاين شوكولا، كاين كيما نقولك الزبده، شويه حليب، نخدموا الكاناج تاعنا. هايلك دوك نديروا لها ديكوراسيون تاع سبيدرمان باسكو لانيفرسير تاع وليدي بسلامتو، نقولوا ديجا جويز انيفرسير ادم. صافي كنديروا تاع سبيدرمان لو ماسك دو سبيدرمان. on a essayé de faire des dessins يعني انا نتعلموا حتى حنايا. ودوك نديروا شوفوا هكذا باش نقدروا نحطوا لو ماسك هكذا. هامليك درنا ماسك تاع سبيدرمان بيان سور ديسينا فوق الورقه وذوبنا الشوكولا هايلك وخدمنا على النيلون باش ما يلصقناش.